باسمك اللهم نستعين على سعينا، فيا رب لا تخيب مساعينا، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بها بنور الفهم وتوضح لي ما أشكل علي حتى أفهم. في الفيديو ده إن شاء الله يا شباب هنكمل بقية مراجعة الجبر كاملة لتانية ثانوي علمي وأدبي، وفي الآخر خالص هيبقى في فيديو مخصص صغنطط كده للعلمي بس. طيب، كنا وقفنا وخلصنا رسم الدوال والتحويلات الهندسية. النهاردة هنتكلم على متباينة ومعادلات القيمة المطلقة. احنا عارفين يا شباب أن القيمة المطلقة للأربعة بتساوي 4، والقيمة المطلقة لسالب 4 برضو 4. يبقى من الآخر كده القيمة المطلقة بتضيع السالب. طيب، معادلات القيمة المطلقة متقسمة عندي في المنهج لكذا حاجة. الحاجة الأولى إن يكون عندي قيمة مطلقة بتساوي عدد. ده أول نوع عندي. فلو أنا جبت لك مثال وقلت لك أن القيمة المطلقة للاتنين س ناقص التلاتة بتساوي 13، أنا عايز مجموعة حل المعادلة دي. فقال لي يا مستر أنا علشان أجيب معادلة قيمة مطلقة بتساوي عدد، اللي بيحصل كالتالي: إن أنا بقسم الصفحة بتاعتي لنصين وأبدأ أقول له إن الاتنين س ناقص التلاتة مرة بتساوي 3، ومرة إن الاتنين س ناقص التلاتة بتساوي سالب 3. يعني أنا باخد الرقم أو العدد مرة بالموجب ومرة بالسالب، وببدأ أشتغل بعد كده. هنا الاتنين س هتساوي 3 زائد التلاتة، ومنها الاتنين س ب6. اقسم هنا على الاتنين وهنا على الاتنين، السين تطلع معايا ب3. روح هناك نفس النظام، الاتنين س ناقص التلاتة هنقوله بقى إن الاتنين س بتساوي سالب 3 زائد التلاتة، ومنها الاتنين س بتساوي 0 على الاتنين على الاتنين، يبقى السين ب0. يبقى أنا كده طلعت قيمتين للسين، قيمة ب3 وقيمة ب0. هقوم قايل له يبقى مجموعة الحل يا مستر هي 0 و3. تعال نشوف مثال كمان نفس النظام برضو. لو جيت وقلت لك أن القيمة المطلقة ل3 س ناقص ال4 بتساوي معاك 8. ازاي نحل المعادلة دي؟ قال لي بكل بساطة هنقسم الصفحة لنصين. مرة هنقول أن 3 س ناقص ال4 بتساوي 8، ومرة إن 3 س ناقص ال4 بتساوي سالب 8. ودي ال4 بعكس الإشارة، يبقى 3 س هتساوي 8 زائد ال4. ال3 س هتساوي معايا 12. اقسم هنا على ال3 واقسم هنا على ال3، يبقى السين في الحالة دي 12 على ال3 فيها ال4. نفس النظام، يبقى ال3 س هتساوي سالب 8 زائد ال4. 3 س بسالب 4، ومنها السين بسالب 4 على ال3. ومجموعة الحل أقدر أقول ساعتها إن هي 4 وسالب 4 على ال3. طيب، أول ملحوظة عايز أقولها هنا إن أنا لو جيت ولقيت المنظر ده، القيمة المطلقة ل2 س ناقص ال4 بتساوي سالب 5، وعايز أعرف من حضرتك مجموعة الحل. تيجي بتقول لي يا مستر القيمة المطلقة استحالة تطلع أرقام سالبة، لأن القيمة المطلقة لل4 ب4 سالب 4 4، فالقيمة المطلقة استحالة تطلع أرقام سالبة. فلما ألاقي إن في عندي معادلة قيمة مطلقة بتساوي قيمة سالبة، في الحالة دي برجري وأقول له أن مجموعة الحل هي 5. ملحوظة تانية من الملاحظات المهمة وكنا أخدناها برضو مع بعض، لو جيت وقلت لك أن جذر س تربيع ناقص ال4 س زائد ال4 بيساوي 6، كنت قايل ملحوظة أن جذر السين تربيع بيساوي القيمة المطلقة للسين. يعني جذر س تربيع بيساوي القيمة المطلقة للسين. فقال لك خليك عارف دايما انه لو جاب لك حاجة زي دي، طبعا انت قدامك حل من الاثنين: انك تربع الطرفين وتحل كمعادلات، او انك تعمل كالتالي:
تيجي تقول لي ده مربع كامل، هنا تربيع، نزل الإشارة اللي في النص، خد جذر الأول س، خد جذر الأخير 2 بيساوي 6، ومنها القيمة المطلقة لس ناقص الاتنين ب6. اتفضل حضرتك معاك معادلة قيمة مطلقة، حلها. هتيجي تقول لي مرة أن س ناقص الاتنين ب6، يعني الس بتساوي 6 زائد الاتنين، ومنها الس بتساوي 8، والمرة الثانية إن س ناقص الاتنين بسالب 6، ومنها س بتساوي سالب 6 زائد 2، يعني الس هتطلع معايا بسالب 4، واقدر اقول ساعتها ان مجموعة الحل هي 8 وسالب 4. تعالى تاني مثال نفس الفكرة. هاجي واقول لك جذر س تربيع ناقص 6 س زائد 9 بيساوي 6. هتيجي حضرتك وتقول لي جذر بيساوي وعايز مجموعة حل المعادلة. طبعا السؤال هنا بيكون أنا عايز مجموعة حل المعادلة في مجموعة الأعداد الحقيقية. فهاجي أقول له الجذر ده تربيع، هنزل الإشارة اللي في النص، هاخد جذر الأول س، هاخد جذر الأخير اللي هو 3، واقول له ان جذر وتربيع يعني القيمه المطلقه لس ناقص 3 بتساوي 6. بعد كده مره س ناقص 3 ب6 ومنها س ب9، ومره س ناقص 3 بسالب 6 ومنها س بسالب 6 زائد 3، يعني الس بسالب 3. يعني اقدر اقول ان مجموعه الحل دي هي سالب 3 و9. قال لك ملحوظه ثانيه، أن القيمة المطلقة لألف ناقص س يا شباب هياها القيمة المطلقة لس ناقص ألف. يعني لو شقلبت مفيش مشكلة. يعني أنا لو جات لي مسألة بالمنظر ده كده، 4 ناقص الاتنين س بتساوي القيمة المطلقة لل4 ناقص 2 س بتساوي 8، تسهيلا للحل هقول له كده القيمة المطلقة ل 2 س ناقص 4 أعدلها الأول بيساوي 8. طب يا مستر أنا لما أعدلها مطلوب مني أعمل حاجة؟ لا والله يا حبيبي مش مطلوب منك تعمل حاجة غير إنك أنت تحل زي ما علمتك. تيجي تقول لي ال 2 س ناقص ال4 مرة ب8، ومرة إن ال 2 س ناقص ال4 بسالب 8، يعني ال 2 س هنا هتساوي 8 زائد ال4، ال 2 س هتساوي معايا ال 12 على ال 2 على ال 2 الس ب6. هنا ال 2 س هتساوي سالب 8 زائد ال4، يعني ال 2 س بسالب 4 على ال 2 على ال 2، يبقى الس في الحالة دي بسالب 2. وتقول لي حضرتك إن مجموعة الحل هي سالب 2 و6. آخر ملحوظة في الجزء الأولاني، أنا قلت لك إيه؟ إن معادلات القيمة المطلقة أول حاجة فيها إن المعادلة تكون القيمة المطلقة بتساوي عدد. واديتك أمثلة بسرعة، اديتك الحالة بتاعة الجذر لو لقيت جذر، وحالة لما يكونوا متشقلبين. طيب في حاجة تاني مهمة، أجي أقول لك إيه؟ القيمة المطلقة لس ناقص 3 زائد القيمة المطلقة ل3 ناقص س بتساوي 9، أو خليها 6 عشان أنا بحب ال6. أقول لك حاجة، خليها 10. هو أنا لما أجي أحل قلت لك إن القاعدة الأولى قيمة مطلقة بتساوي عدد. طب قدامك إيه؟ قيمة مطلقة زائد قيمة مطلقة تانية بتساوي عدد. لا، هنا هيكون في مشكلة. طيب ايه حل المشكله دي؟ انك تحاول انك تخليه قيمه مطلقه واحده. طب ازاي؟ تعالى، ده القيمه المطلقه لس ناقص 3. طيب القيمه المطلقه ل3 ناقص س ينفع تبقى س ناقص 3، هو بطيخه وبطيخه بطيختين. طب القيمه المطلقه لس ناقص 3 والقيمه المطلقه لس ناقص 3 يبقى 2 القيمه المطلقه لس ناقص 3 ب10. اقسم لي هنا على الاثنين وهنا على الاثنين، يبقى القيمة المطلقة لس ناقص 3 ب5. حل يا سيدي، س ناقص 3 بتساوي مرة 5 ومرة س ناقص 3 بتساوي سالب 5.
فحضرتك هتيجي تقول لي س بتساوي 5 زائد 3 يعني الس بتساوي 8. وهنا س بتساوي سالب 5 زائد 3 يعني الس بسالب 2. يبقى انت خلاص ربنا كرمك ووصلت ان مجموعة حل هنا هي 8 وسالب 2. طيب نفس المثال اللي فوق ده يجي يقول لك ايه؟ القيمة المطلقة ل2 س ناقص 6 زائد القيمة المطلقة ل3 ناقص س بتساوي 12. عايز الحل. يا مستر حضرتك قلت لي هو في العموم احنا عندنا زي ما كنا بنشرح بنقول ان في قيمه مطلقه بتساوي عدد، او قيمه مطلقه بتساوي قيمه مطلقه، او قيمه مطلقه بتساوي مقدار. لكن وجود 2 قيمه مطلقه او 3 قيمه مطلقه بيعمل مشكله. يعني هنا انا عندي 2 قيمه مطلقه وعدد، دي من غير حاجه مشكله، بس احنا بنحاول نحلها ودي الاول. يعني ايه بنحاول نحلها ودي الاول؟ يعني انا هنا لو اخدت الاثنين بره عامل مشترك هتبقى القيمه المطلقه لس ناقص 3. يعني خد الاثنين واقسم عليه. القيمه المطلقه ل 3 ناقص س ينفع تبقى القيمه المطلقه لس ناقص 3. طب 2 قيمه مطلقه و1 قيمه مطلقه يبقى 3. القيمه المطلقه لس ناقص 3 بتساوي ال 12. اقسم لي هنا على ال3 وهنا على ال3 يبقى القيمة المطلقة لس ناقص ال3 بتساوي ال4. اتفضل، يا إما س ناقص 3 بتساوي 4 أو س ناقص 3 بتساوي سالب 4. هنا السين هتساوي 7 وهنا السين بسالب 1. يبقى مجموعة الحل سالب 1 و7. طيب حضرتك كده عرفت الحالة الأولانية إن يكون موجود عندك قيمة مطلقة وتكون القيمة المطلقة دي بتساوي عدد كمعادلة. طيب عندي ايه تاني؟ الحاجة التانية اللي موجودة عندي او الحالة التانية ان يكون في قيمة مطلقة بتساوي قيمة مطلقة تانية. زي ما اجي واقول القيمة المطلقة ل2 س ناقص ال4 بتساوي القيمة المطلقة لس زائد 6. قيمة مطلقة بتساوي قيمة مطلقة تانية. قال لك لما تيجي تحل المعادلات دي بتقسم الصفحة لنصين. مرة ال2 س ناقص ال4 بس زائد 6، ومرة تانية تقول لي إن ال2 س ناقص ال4 بسالب س ناقص 6. خلي السينات في جنب. 2 س ناقص س بتساوي 6 زائد ال4 ومنها س بتساوي 10. يبقى س هنا طلعت بقيمة س بتساوي 10. تعالى هنا ال2 س زائد س احنا هنجيب دي هنا ونودي ده هناك بتساوي سالب 6 زائد ال4. يعني 3 س بتساوي سالب 2 ومنها س بتساوي سالب 2 على 3. يبقى كمجموعة حل هي 10 وسالب 2 على 3. ممكن حالة تانية اجي اقول لك ايه؟ القيمة المطلقة لس زائد ال4 بتساوي القيمة المطلقة لس ناقص 6. أنا عايز مجموعة الحل. هتيجي حضرتك نفس الكلام تقول لي مرة س زائد ال4 بس ناقص 6، ومرة س زائد ال4 بسالب س زائد 6. يعني مرة بكتبها زي ما هي ومرة بعكس الإشارة. تعالى هنا هتيجي تقول لي س ناقص س بتساوي سالب 6 ناقص ال4، يعني 0 بسالب 10. يبقى الجنب ده مرفوض. تعالى هنا ودي دي يبقى س زائد س بتساوي 6 ناقص ال4، يعني ال2 س بتساوي 2 على ال2 س ب1. يبقى مجموعة حل دي طلعت رقم 1. يعني مش شرط اللي عايز اوضحه هنا ان مش شرط الجنبين يطلعوا اعداد. عادي ممكن جنب يطلع اعداد وجنب لا. ونفس النظام ممكن اجي اقول لك ايه بقى هنا؟
جذر س تربيع ناقص 4 س زائد الأربعة بيساوي القيمة المطلقة ل2 س ناقص 6. هتيجي تقول لي ده يا مستر الطرف ده هو س ناقص 2 الكل تربيع بيساوي القيمة المطلقة ل2 س ناقص 6. يعني القيمة المطلقة لس ناقص 2 بتساوي القيمة المطلقة ل2 س ناقص 6، وتبدأ تحل زي ما علمتك. مرة في س ناقص 2 ب2 س ناقص 6، ومرة تانية س ناقص 2 بسالب 2 س زائد 6. توكل على الله. يبقى هنا س ناقص 2 س بتساوي سالب 6 زائد 2، يعني سالب س بسالب 4 ومنها س ب4. تعال لي هنا س زائد 3 س هتساوي 6 زائد 2، يعني الأربعة 2 س، يعني 3 س بتساوي 8 ومنها س ب8 على 3. يبقى مجموعة الحل يا أستاذ ب4 و8 على 3. الحالة الثالثة بعد كده في معادلات القيمة المطلقة هي إن يكون عندي قيمة مطلقة مساوية لمقدار. وتقدر تقول المنظر ده كده إن ال2 س ناقص 2 كقيمة مطلقة بتساوي س زائد 3. يبقى قيمة مطلقة بتساوي مقدار من غير قيمة مطلقة تانية. يبقى دي الحالة الأخيرة والثالثة. قال لك في البداية إن لو أنا عندي دالة السين بتساوي القيمة المطلقة لس، دي ينفع أخليها كدالة معرفة بأكتر من قاعدة. إزاي؟ أخد مرة س وهنا مرة سالب س، بساوي اللي جوه بالصفر لما س أكبر من أو بيساوي صفر، ولما س أقل من الصفر. دالة السين بتساوي القيمة المطلقة لس ناقص 3. دي ممكن تتعمل كده س ناقص 3 وسالب س زائد 3. هنا لما السين تكون أكبر من أو بيساوي الصفر، وهنا لما س تكون أقل من الصفر. غلط الصفر 3، آسف. جبته منين؟ أنا بساوي س ناقص 3 بصفر ومنها س بتساوي 3. تعالى نفس الفكرة. لو أنا عندي دالة السين بتساوي القيمة المطلقة لس زائد الأربعة، دي ينفع أعمل لها أخليها كقاعدة كدالة معرفة بأكثر من قاعدة. بكتبها زي ما هي وبكتبها مرة تانية بالسالب. س زائد الأربعة بصفر ومنها س بسالب 4. أجي أقول له كده دي لما س أكبر من أو بيساوي سالب 4، ودي لما س أقل من سالب 4. هنستخدم دي علشان نحل بيها المعادلة اللي فوق. تعالى كده، احنا المعادلة اللي فوق كانت ايه؟ كانت 2 س ناقص 2 بتساوي س زائد 3. تعالى نشوف ازاي نحل بطريقتين. تعالى نحل بالطريقة الرياضية الصحيحة. هنيجي هنا ونقول له أن دالة السين بتساوي 2 س ناقص 2 وسالب 2 س زائد 2. هناخد اللي جوه ده ونساويه بالصفر، س تطلع بواحد. فاجي هنا واقول له لما س اكبر من او بيساوي 1، وهنا س لما س اقل من 1. واجي اقول له ايه؟ هاخد مره 2 س ناقص 2 واساويها بس زائد 3، وهاخد مرة سالب 2 س زائد 2 واساويها بس زائد 3، واحط قدامي هنا كده ان دي اخدتها لما كانت س اكبر من او بيساوي 1، ودي لما س اقل من 1.
بعد كده اكمل حل عادي، يعني هاجي اقول له كده 2 س ناقص الس بتساوي 3 زائد 2 ومنها الس بتساوي 5. الخمسة أكبر من الواحد يبقى صح، هاخدها معايا هنا. سالب 2 س ناقص س هتساوي 3 ناقص 2، يبقى سالب 3 س بواحد ومنها س بتساوي سالب 1 على 3. طيب سالب 1 على 3 أقل من الواحد، مظبوط، يبقى مجموعة الحل هنا هي الخمسة وسالب 1 على 3. ولو أنت جربت 2 في 5 ب 10، 10 ناقص 2 8، 5 زائد 3 8، ولو عوضت برضو بسالب تلت هتدي لك نفس الناتج. تعال نشوف واحدة كمان ونحلها بطريقتين. القيمة المطلقة ل 2 س ناقص 8 بتساوي س ناقص 4. تعال نجرب نحل المثال ده. هنيجي نقول له نعمل إعادة تعريف دالة الس بتساوي ال 2 س ناقص 8. طبعا هناخد 2 س ناقص 8 بتساوي 0 4، يبقى لما س أكبر من أو بيساوي ال4، وهناخدها بعكس الإشارة لما س أقل من ال4. بعد كده هناخد ال 2 س ناقص 8 دي ونساويها بس ناقص ال4، وهناخد سالب 2 س زائد 8 ونساويها بس ناقص ال4، ونحط قدامنا ان دي اخدناها لما كان الشرط ان س اكبر من او بيساوي ال4، ودي اخدناها لما كان الشرط س اقل من ال4. كمل حل يلا. يبقى ال 2 س ناقص س بتساوي سالب 4 زائد 8 ومنها الس بتساوي 4. يبقى انا طلعت كده هنا س بتساوي 4. ال4 اكبر من او بتساوي ال4، هي بتساويها، يبقى هاخدها في الحل بتاعي. تعالى هنا سالب 2 س ناقص س بتساوي سالب 4 ناقص 8، يعني سالب 3 س بتساوي سالب 4 ناقص 8 سالب 12 على سالب 3 على سالب 3، يبقى الس هتساوي 4. هل ال4 اقل من ال4؟ لا، فهنا كده مثلا اترفضت، بس انا واخدها هنا، يبقى هنا في حل واحد هو ال4. طيب في يا شباب طريقة حل تانية، بس يعني دي في الاختيارات ومش بحبذها، اللي هي بتشتغل عادي، بس خلي بالك ان الطريقة دي يعني مشي حالك، طريقة مشي حالك، انك تاخد ال 2 س ناقص 8 مرة تساويها بس ناقص ال4. دي طريقة غلط، مشي غلط، بس مشي حالك يعني لو دي صعبة عليك. وال 2 س ناقص 8 مرة بتساوي سالب س زائد ال4. هنا الس هتساوي سالب 4 زائد 8، يبقى الس تطلع لي 4. هنا ال3 س بتساوي ال12، يبقى الس برضه بتساوي ال4. بس في شرط مهم، ان قبل ما تقول ان مجموعة الحل 4 لازم تاخدها هنا تعوض بيها في الجزء ده، وتتأكد ان هي مش هتطلع رقم سالب، ان هي مش هتطلع قيمة سالبة. بس دي طبعا طريقة الحل المفضلة او الكويسة. قال لك في بقى ملحوظة تانية مهمة جدا جدا جدا. لو انا جيت دلوقتي وقلت لكم ان القيمة المطلقة لس ناقص 3 بتساوي بره س ناقص 3، او القيمة المطلقة لس ناقص 3 بتساوي بره 3 ناقص س، جيت وقلت لكم ان القيمة المطلقة لس بتساوي س، او قلت لك ان القيمة المطلقة لس بتساوي سالب س، قال لك خلي بالك القيمة المطلقة لس ناقص 3 بتساوي س ناقص 3 قيمة مطلقة ومقدار
بس اللي بره بتساوي اللي جوه او عكسه في الاشاره. يعني س ناقص 3 زي اللي جوه. قال لك دي بقى مجموعه الحل فيها بتبقى حاجه مختلفه شويه. بتيجي تقول لي ان س ناقص 3 اكبر من او يساوي 0 ومنها س اكبر من او بيساوي 3، فتبقى مجموعه حل المعادله دي هي من 3 لما لا نهايه. يعني اي رقم 3 4 اي رقم من الثلاثه لما لا نهايه. لو لقيت ان اللي جوه القيمه المطلقه بيساوي اللي بره زيه او عكسه مقلوبه في الاشاره، فبتاخد اللي بره وتقول اكبر من او بيساوي 0، يعني سالب س اكبر من او بيساوي سالب 3، يعني س اقل من او بيساوي 3، يبقى من سالب ما لا نهايه لحد ال3. لو لقيت ان اللي جوه القيمه المطلقه بيساوي اللي بره، تيجي تقول له ان اللي بره ده اكبر من او بيساوي الصفر، يعني هنا مجموعه الحل هتبقى من 0 لما لا نهايه. لو لقيت ان اللي جوه القيمه المطلقه بيساوي اللي بره بس مختلف في الاشاره، هتاخد اللي بره وتقول اكبر من او بيساوي الصفر ومنها س اقل من او بيساوي صفر، لان انا لما بقسم على العدد سالب في المتباينه بغير الاشاره. يبقى هنا يا اولاد من سالب ما لا نهايه لحد الكام؟ لحد الصفر. تخلي بالك برضو من حاجات بسيطه. لو انا دلوقتي جيت وقلت مثلا 1 على القيمة المطلقة ل2 س ناقص 4 بتساوي مثلا الخمس. هتشتغل عادي وتعمل طرفين في وسطين، يبقى القيمة المطلقة ل2 س ناقص 4 هتساوي 5. خلي الرقم ده ماشي، تعال نكمل عادي. يبقى ال2 س ناقص 4 مرة ب5 وال2 س ناقص 4 مرة بسالب 5. هنا ال2 س هتساوي 9 ومنها س ب9 على 2 يعني 4.5. هنا ال2 س هتساوي سالب 1 ومنها الس بتساوي سالب 1 على 2. مجموعة الحل هي 4.5 وسالب 1 على 2. بس في حاجة مهمة، انك في البداية طالما لقيت ان في القيمة المطلقة موجودة تحت، فبتحاول على قد ما تقدر انك تجيب المجال. يعني ال2 س ناقص 4 بصفر ومنها 2 س بيساوي 2، يعني الس تطلع بكام؟ تطلع دي 4، يعني الس تطلع ب2. لو في حل من الحلول اللي انت جايبه كان 2 كنت هترفضه. لو حل من الحلول اللي انت جايبه كان 2 حضرتك كنت هترفضه. طيب بعد ما اتكلمنا وقلنا إن لو جيت وقلت أن القيمة المطلقة لس ناقص 2 بتساوي 4، دي كانت يا ولاد معادلة الحالة الأولانية اللي هي كانت بتساوي عدد. هو دي لما أحب أحلها هنعمل إيه؟ هنقول له مرة أن س ناقص 2 ب4 ومنها س ب6، ومرة س ناقص 2 بسالب 4، ومرة ومنها س هتساوي سالب 2. فمجموعة الحل هي 6 وسالب 2. طيب لو أنا عايز أحل المعادلة دي بيانيا أعمل إيه؟ قال لك بص، هتعتبر إن الجزء ده دالة وإن الجزء ده دالة. يعني تيجي تقول لي كده دالة السين بتساوي القيمة المطلقة لس ناقص 4، دي الدالة الأولى. وتعتبر إنك عندك دالة تانية هي دالة السين بتساوي 4، دي دالة تانية. يبقى دي الدالة الأولى ودي الدالة التانية، وتروح ترسمهم. طبعا حضرتك عارف 1 2 3 4 5 6 سالب 1 سالب 2
سالب 3 سالب 4 سالب 5 سالب 6. طيب وهنا طبعا 1 2 3 4 سالب 1 سالب 2 سالب 3 سالب 4 سالب 5. ازاي برسم القيمة المطلقة لس ناقص الأربعة؟ كنت بقول إن أنا بجيب نقطة التماثل أو رأس المنحنى اللي مع السين بعكس الإشارة 4 واللي بره اللي مع س 4 واللي بره زي ما هو 4 و0. فدي يا شباب هتترسم هنا كده. وارسم الرسمة بتاعة القيمة المطلقة كده وكده. طبعا على كراسة الرسم البياني الموضوع بيبقى أبسط شويتين. بعد كده س بتساوي 4. هو حضرتك الأربعة دي بتترسم ازاي؟ الأربعة بتترسم كنا بنيجي هنا كده عند الأربعة ونرسم خط بالمنظر ده. طيب المفروض أنا بس عشان طبعا أنا برسم كروكي هيتقاطعوا عند سالب 2 وممكن نطول شوية أو ممكن نعمل حاجة حلوة هنمسح. المشكلة الخط ده مش هيتمسح، ما علينا. المهم إن المفروض بس أنا طبعا عشان راسم كروكي إن نقطة التقاطع دي التانية تبقى عند ال6، فمجموعة الحل تبقى سالب 2 و6. طب يا مستر انا لو اترسمت، لا ما حضرتك لما بترسم كراسة رسم بياني هتبقى مظبوطة. انا هنا عشان انا بعيد عن البورد فانا مش شايف الرسم عدل، فالمفروض ان نقطة التقاطع بتاعة الاولاني والتاني تبقى هي دي مجموعة حل المعادلة. فلو جات لك الرسمة دي في الامتحان وسألك عن مجموعة حل المعادلة هتيجي تشوف نقط التقاطع فتبقى سالب 2 و6. وعلى فكرة نفس النظام لو انا مثلا جيت وقلت لكم كده القيمة المطلقة لس ناقص 2 بتساوي القيمة المطلقة لس مثلا زائد 1. تعال نحل المعادلة دي. هتيجي مرة تقول لي ان س ناقص 2 بتساوي س زائد 1، فتبقى س ناقص السين بتساوي 1 زائد 2، يعني الصفر بيساوي 3، يبقى الإجابة دي كانت مرفوضة. المرة التانية هتيجي تقول لي س ناقص 2 بتساوي سالب س ناقص 1، فس زائد س هتساوي سالب 1 زائد 2، يعني 2 س بتساوي 1 ومنها س بتساوي نص. طيب أنا لو عايز أحل المعادلة دي بيانيا هنعمل إيه؟ نعتبر إن دي الدالة الأولى اللي هي دالة السين 1 هي القيمة المطلقة لس ناقص 2، وهنعتبر إن دي هي الدالة الثانية اللي هي القيمة المطلقة لس زائد 1، ونبدأ نعمل مستوى إحداثي ونرسمهم هما الاتنين مع بعض. هنجيب راس المنحنى اللي مع السين بعكس الإشارة واللي بره زي ما هو، فدي هتترسم هنا عند الاتنين والصفر. وهنجيب راس المنحنى اللي مع السين بعكس الإشارة واللي بره زي ما هو، فهتبقى عند سالب 1 و0. دي هتترسم السبعة بتاعتها، ودي هتترسم السبعة بتاعتها. وعلى فكرة نقطة التقاطع بتاعتها يعني هنا مثلا هنقوله هنا الواحد، نقطة التقاطع بتاعتهم هما الاتنين هي دي مجموعة الحل، وعشان كده هو طلع حل واحد. ممكن يتقطعوا في نقطتين فيبقى في عندك كام حل؟ حلين، وهكذا. ممكن بقى واحدة بتبص فوق واحدة تبص لتحت، دي طريقة الحل البياني. طيب بعد كده كان عندي متباينات القيمة المطلقة، المتباينة بتاعت القيمة المطلقة. فقال لك بص يا سيدي، لو أنا دلوقتي جيت وقلت
إن القيمة المطلقة ل2 س ناقص 4 أقل من ال6. ولو جيت وقلت أن القيمة المطلقة ل2 س ناقص 4 أقل من أو بيساوي ال6، إزاي أحل المتباينة؟ قال لي والله يا مستر لما بتكون أقل من بنحط ال2 س ناقص 4 وبحط هنا -6 وبحط هنا ال6. بنودي ال4 في الطرفين يبقى -6 زائد ال4 6 زائد ال4. ال2 س هنا أكبر من -2 وأقل من 10 على الاتنين على الاتنين على الاتنين، يبقى س أكبر من -1 وأقل من ال5. وتبقى مجموعة الحل في الحالة دي هي الفترة المفتوحة -1 و5. طيب لو في يساوي نفس الفكرة هتقول لي 2 س ناقص 4 أكبر من أو بيساوي -6 وأقل من أو بيساوي 6، يعني ال2 س أكبر من أو بيساوي -6 زائد 4 أقل من أو بيساوي 6 زائد 4. ال2 س أكبر من أو بيساوي -2 أقل من أو بيساوي 10 على الاتنين على الاتنين على الاتنين، يبقى الس أكبر من أو بيساوي -1 وأقل من أو بيساوي 5. هنا هتكون مجموعة الحل هي -1 و5، فترة مغلقة. طب لو سمحت يا مستر دلوقتي أنا عايز أعرف، أو تعالى كمثال تاني. القيمة المطلقة لس ناقص 2 أقل من أو تساوي 4. كحل أنا علمته لك هتيجي تقول لي س ناقص 2 أكبر من أو بيساوي -4 وأقل من أو بيساوي 4. يبقى الس أكبر من أو بيساوي -4 زائد 2 أقل من أو بيساوي 4 زائد 2. يعني الس أكبر من أو بيساوي -2 وأقل من أو بيساوي كام؟ 6. فمجموعة الحل هي -2 و6. طيب لو أنا عايز أحل بياني، أو هقول لك على سؤال مختلف حبتين، هنعتبر إن الدالة الأولانية هي دالة الس بتساوي س ناقص 2 جوه قيمة مطلقة، دي الدالة الأولى، وإن الدالة الثانية هي 4. طيب وبعد كده هنبدأ إن إحنا نرسمهم. هنا اللي مع السين بعكس الإشارة واللي بره زي ما هو، فهنا هتترسم عند ال2 و0، وهنرسم ال7 بتاعتنا، ودالة السين بتساوي 4 المفروض تترسم عند ال4، فنقط التقاطع هتطلع 6 وهتطلع، يعني هنمشي حالنا. هي الرسمة مش مظبوطة قوي، او تعالى عشان برضو نظبطها تبقى كل حاجة برضو شكلها يعني مظبوط كده اهو. كده دي هتكون ال6 ودي هتكون -2. طيب بص معايا، دي رسمة القيمة المطلقة لس ناقص 2، ودي رسمة 4. لو جات لك الرسمة دي في الامتحان مبدئيا كده هتعرف ان -2 و6 هما الحل. بيقول لك ايه بقى؟ القيمة المطلقة لس ناقص 2 أقل من 4. رسمة القيمة المطلقة لس ناقص 2
اقل من الاربعه فين؟ والله هي اقل من الاربعه في الجزء ده. اهي الرسمه بتاعتنا اقل من الاربعه في الجزء ده. مش القيمه المطلقه ل س ناقص 2 رسمتها اقل من الاربعه من اول سالب 2 لحد السته، يبقى ساعتها هتقول له من سالب 2 لحد السته. طيب لو كانت المعادله او المتباينه بتاعتي اكبر من الستة، خلي بالك عشان اكبر هتبقى حاجة تانية، طريقة حل تانية، او الاتنين س ناقص الاربعة اكبر من او بيساوي الستة. قال لي لو اكبر هنضطر ان احنا نقسم الصفحة نصين ونقول له مرة ان الاتنين س ناقص الاربعة اكبر من الستة، ومرة سالب 2 س زائد الاربعة، او اسف مرة 2 س ناقص الاربعة اقل من سالب 6. يعني انا بكتبها هي مرة اكبر من 6 ومرة اقل من سالب 6. هنا ال 2 س اكبر من 6 زائد الاربعة، يعني ال 2 س اكبر من العشرة ومنها س اكبر من الخمسة. هنا 2 س اقل من سالب 6 زائد الاربعة، يعني ال 2 س اقل من سالب 2، يعني س اقل من سالب 2. لو انا عامل على خط اعداد فهتلاقيني بقول لك ان س اكبر من الخمسة وس اقل من سالب 2، فاكبر من مجموعة الحل بتاعتها بتبقى ح فرق. بس خلي بالك لو مفيش يساوي تبقى مغلقة سالب 2 و5. طيب دي نفس الفكرة تاني. بص انا عملت ايه؟ الاتنين س ناقص الاربعة مرة اكبر من او بيساوي 6، الاتنين س ناقص الاربعة اقل من او بيساوي سالب 6، يعني الاتنين س اكبر من او بيساوي 6 زائد الاربعة، الاتنين س اكبر من او بيساوي 10 على الاتنين على الاتنين، س اكبر من او بيساوي 5، الاتنين س اقل من او بيساوي سالب 6 زائد الاربعة، الاتنين س اقل من او بيساوي سالب 2، يعني س اقل من او بيساوي سالب 1. هنا مين فيهم اللي غلط؟ دي اللي غلط يا شباب، معلش. هي هنا المفروض سالب 1. سالب 1. طب انا لما اجي احل، لما بيبقى اكبر من او بيساوي يبقى ح فرق. طب لو في يساوي تبقى مفتوحة، سالب 1 وكم؟ و5. طيب تعالى كده نرجع تاني. هنفترض ان انا عاوز من الرسم مجموعة حل س ناقص الاتنين اكبر من او بيساوي الاربعة. فالمفروض بقى انت تبقى مترجم اقل من او بيساوي بتبقى مجموعة الحل عبارة عن فترة، لكن اكبر من او بيساوي بتبقى ح فرق، وطالما في يساوي تبقى مفتوحة. ح فرق بتمشي بالعكس. من الحل هنا دي او دي هي سالب 2 و6، وتلقائيا امتى انه جزء اللي س ناقص 2 اعلى فيه من الاربعة؟ والله يا مستر هي اعلى من الاربعة في الجزء ده والجزء ده، يعني هو يعتبر كله ما عدا الفترة من سالب 2 لحد الكام؟ ال6. قال لك اخر ملحوظة هنا، هجيب رسمة واسأل فيها شوية أسئلة. تعالى هجيب رسمة طبعا احنا في القيمة المطلقة، في متباينة القيمة المطلقة بناخد اللي هي بتساوي عدد بس. وقمت جايب لحضراتكم رسمة بالمنظر ده وجيت سميت. الأول قلت لكم إن دي 6 وإن دي سالب 2، وقلت إن دي هي دالة السين، واللي فوق دي هي ر
السين، وطلبت منكم مجموعة حل المتباينات الآتية. راه السين أقل من دالة السين إمتى؟ وراه السين أكبر من دالة السين إمتى؟ ودالة السين أكبر من راه السين إمتى؟ وراه السين أكبر من دالة السين، أقل من، خلي دي أقل ودي اللي أكبر. طيب تعال نمسك أول سؤال. إمتى الدال أو ره أقل من دال؟ يعني إمتى الره أقل من دال تحت الدال؟ فأنه جزء الره أقل من دال، يعني فأنه جزء ره تحت الدال. فين الجزء اللي فيه ره تحت الدال؟ والله ده الجزء اللي فيه الره تحت الدال من أول -2 ل 6. طب في يساوي؟ لا، أنت هتقول فترة يبقى من -2 ل 6. طيب امتى الره هي اللي اكبر من دال؟ امتى ره فوق الدال؟ والله هي ره فوق الدال في كله ما عدا من -2 ل 6، يبقى كله فرق -2 و6، وطالما ما فيش يساوي تبقى مغلقه. طب هنا امتى دال اقل من ره؟ او خلينا في ره، هنا دال تحت الره، يعني امتى هتكون الدال تحت الره؟ دي الره الدال تحتيها في كله ما عدا من -2 ل 6، يبقى ح فرق من -2 لكام؟ ل6. طب امتى ره فوق دال؟ ره فوق، احنا قلنا هنا دي دال اقل من ره، يبقى دال تحت الره. تمام. امتى ره دي خلاص عملناها، معلش خلينا هنا، احنا كاتبينها قبل كده هنا، عشان تبقى مختلفة. امتى دال فوق الره يعني اكبر من الره كرسمه، يبقى بقول له ايه؟ امتى دال فوق الره؟ هي دال فوق الره امتى؟ والله هي دال فوق الره في فتره من -2 لحد 6. كده حضرتك اخدت المعادلات بتاعت القيمه المطلقه ومتباينات القيمه المطلقه، وراجعت على الوحده الاولى كامله مكمله ما عدا الجزء بتاع العلمي. طيب تعالى بقى مع بعض كده نسمي الله ونحل على الوحدة الأولى. بسمك اللهم نستعين على سعينا، فيا رب لا تخيب مساعينا، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بها بنور الفهم وتوضح لي ما أشكل علي حتى أفهم. في الفيديو ده إن شاء الله هنحل مع بعض على الوحدة الأولى. تعال نسمي الله ونشوف السؤال الأولاني بيقول لك إيه. السؤال الأولاني بيقول لي إيه؟ تعال. السؤال الأول بيقول لك أنا عايز مجال دالة السين بتساوي جذر س ناقص 3. طبعا يا شباب ده جذر تربيعي. طريقة الحل إن أنا باخد اللي تحت الجذر وأقول أكبر من أو بيساوي الصفر، ومنها س أكبر من أو بيساوي 3. طب س أكبر من أو بيساوي 3 يبقى من ال3 مغلقة إلى ما لا نهاية. السؤال اللي بعده نفس الفكرة، يقول لي أنا عايز مجال دالة السين بتساوي الجذر التربيعي ل4 ناقص س. هتاخد حضرتك ال4 ناقص السين وتقول أكبر من أو بيساوي الصفر، يبقى سالب س أكبر من أو بيساوي -4. لما بقسم في المتباينة على عدد سالب لازم أغير الإشارة. طيب س أقل من أو بيساوي 4 يعني من سالب ما لا نهاية لحد ال4 مغلقة. لو أنا بصيت هنا
مجال الدالة دالة السين بيساوي الجذر التكعيبي. اتفقنا يا شباب ان الجذر التكعيبي ما بيكونش ليه لازمة او ما بيعملش اي مشكلة في الحل، ففي الحالة دي المجال بتاعي هيكون ح. مجال الدالة الجذر التكعيبي، قلنا مع بعض ان الجذر التكعيبي ما بيعملش اي مشكلة، مفيش اي اعتراض. كل اللي هنشوفه 9 ناقص س تربيع، دي دالة كثيرة الحدود مجالها هو ح. مجال الدالة دالة السين بتساوي 5 على جذر س ناقص الأربعة. طالما يا شباب الجذر موجود تحت هنقول له س ناقص الأربعة أكبر من الصفر، ومش هنحط علامة يساوي، يعني السين أكبر من الأربعة، يعني الإجابة من 4 مفتوحة إلى ما لا نهاية. مجال الدالة دالة السين بتساوي -2 من س أقل من الاتنين وس أكبر من الاتنين. طيب دي عشان تجيب مجالها اعمل لي خط أعداد. س أقل من الاتنين مفتوحة، س أكبر من الاتنين مفتوحة، يبقى كله ما عدا الاتنين، يبقى المجال هنا هو ح فرق الاتنين. ده كان السؤال رقم 6. تعال نشوف السؤال رقم 7. نفس الفكرة هنا، اعمل لي خط أعداد. من صفر مغلق لحد الواحد مغلق، ومن الواحد مفتوح، طب كان مغلق خلاص اتقفل، لحد -2 مغلقة. ده هو المجال بتاعي من أول 0 لحد -2، وده مغلق وده مغلق، يبقى مجالها من 0 ل-2. تعالى هنا مجال الدالة المعرفة بأكثر من قاعدة، اعمل لي خط أعداد. من -2 مغلقة لحد الصفر مفتوح، ومن الصفر مفتوح س أكبر من 0 إلى ما لا نهاية. ده هو المجال من أول -2 لحد ما لا نهاية، بس خلي بالك إن الصفر مش معانا، يبقى من -2 لما لا نهاية فرق الصفر. في جميع العلاقات التالية تكون صاد دالة ما عدا، اتفقت معاك ان ده صاد مش هتكون دالة في الجزء لما تكون صاد فيها أس 2. مجال الدالة دي دالة كثيرة حدود، دالة كسرية، باخد اللي تحت واساويه بالصفر، يعني س بتساوي الاتنين، يعني المجال ح فرق الاتنين. مجال الدالة د حيث دالة السين بتساوي س تربيع زائد 1 على س تربيع زائد 4. دالة كسرية، هناخد يا مستر اللي تحت اللي هو س تربيع زائد ال4 س ونساويه بالصفر. خد لي السين بره عامل مشترك، يتبقى س زائد ال4 بتساوي 0، يا إما س بتساوي 0 أو س بتساوي -4، يبقى ح فرق الصفر وسالب4. تعال نشوف السؤال رقم 12. مجال الدالة س تربيع زائد س زائد 1. دي دالة كسرية، المفروض ان انا اخد اللي تحت اللي هو س تربيع زائد س زائد 1 واساويه بالصفر. هل في عددين حصل ضربهم 1 ومجموعهم 1؟ لا. هتجرب تحل بالآلة هتطلع أعداد تخيلية، يبقى اللي تحت ده ما يتحللش، يعني ما يساويش 0، يعني المجال بتاعها هيكون الح. نفس الفكرة في السؤال رقم 13. لو أنا جيت وقلت أن س تربيع زائد 9 بيساوي 0، حاولت أحلله أو حاولت أطلع قيمة س، ما ينفعش لأن مفيش جذر تربيعي العدد سالب. طالما اللي تحت ما يتحللش يبقى مجال الدالة الكسرية هو ح. أنا عايز مجال د حيث دالة الس بتساوي 7 على س تكعيب ناقص س. هاخد س تكعيب ناقص س واساويها بالصفر. هاخد السين بره عامل مشترك، يتبقى س تربيع ناقص 1 بيساوي 0. هحلل س تربيع ناقص 1 لس وس، 1 وواحد موجب وسالب، يا إما س بصفر يا إما س ب1 يا إما س بسالب1. ودي دالة كسرية مجالها ح فرق أصفار المقام، يبقى ح فرق الصفر والواحد والسالب 1.
مجال الدالة د حيث د من ح الموجب، ح موجب. لو انت مش واخد بالك من حتة ح موجب دي هتقوم جاي قايل لي ال4 س بتساوي 0 ومنها س بتساوي 0، يبقى المجال ح فرق الصفر. بس في حاجة هو بيقول لك ايه؟ أنا مش بعوض بيها غير بح الموجبة. مش بنعوض بيها غير بح الايه؟ الموجبة فقط لا غير. طيب فأنا مش هقول له ح أصلا، ده أنا هقول له ح الموجب. هو المفروض ايه؟ لو مفيش الجزء ده هتقول لي ح فرق الصفر، يعني كل الأرقام ما عدا الصفر. طب هو بيقول لك أنا مش بعوض غير بح الموجبة أصلا، طب هي ح الموجبة أصلا ما فيهاش صفر. يبقى انت لو حتى عايز تقول ح الموجبه فرق الصفر، طب ما هي ح الموجبه ما فيهاش صفر اصلا، يبقى المجال هو ح. بيقول لي هنا اذا كان مجال الداله د حيث داله الس بتساوي 2 على س تربيع ناقص 6 س زائد ك هو ح فرق الثلاثه. طب طالما المجال هو ح فرق الثلاثه، يبقى معنى كده ان انا لو عوضت يا شباب تحت بالثلاثه الناتج هيطلع بصفر، يبقى 9 ناقص 18 زائد ك بصفر، يعني سالب 9 زائد ك بصفر، ومنها الكاف تطلع ب9. تعالى نرجع للسؤال رقم 18. مدى الدالة. مدى الدالة يعني الدالة أخدت من أول فين لفين. والله يا مستر الدالة بتاعتي دي لو أنا حطيت حتى خط أعداد كمدى، أخدت من أول الاتنين مغلقة وطلعت لما لا نهاية، وأخدت من أول الصفر مفتوح ونزلت لتحت لسالب ما لا نهاية. فالمفروض إن كله ح فرق الصفر والاتنين. أنا قلت لك إيه؟ لما باجي أقول ح فرق الموضوع بيتقلب. يعني إيه؟ الصفر كان مفتوح يبقى أخليه مغلق، الاتنين كانت مغلقة يبقى خليها مفتوحة، يبقى المدى أخدت قد إيه من صاد؟ أخدت ح فرق الصفر مغلق والاتنين مفتوح. هنا المدى لو أنا حاطط خط أعداد، أول واحدة واخدة من سالب 2 مفتوح لموجب ما لا نهاية، ودي واخدة من أول الواحد مفتوح لحد موجب ما لا نهاية. بس خلي بالك أول واحدة هنا 3 و1، فمحدش يجي يقول لي إن الواحد هنا هيبقى مفتوح، لا هو تبعنا. يبقى احنا هنا من أول سالب 2 لموجب ما لا نهاية. مجال دالة السين بتساوي جذر س ناقص 2 زائد جذر 7 ناقص س. تعال نفتكر كده كنا بنعمل ايه؟ كنا بنقسم ونقول له س ناقص الاتنين أكبر من أو بيساوي 0، يعني س أكبر من أو بيساوي الاتنين، يعني من الاتنين لموجب ما لا نهاية. 7 ناقص س أكبر من أو بيساوي 0، سالب س أكبر من أو بيساوي سالب 7، يعني س أقل من أو بيساوي 7، يعني من سالب ما لا نهاية لحد 7. وكنت بعمل خط أعداد من الاتنين مغلقة إلى ما لا نهاية، ومن 7 مغلقة لسالب ما لا نهاية. يبقى المجال بتاعي أو الجزء المشترك ما بينهم من 2 ل7 مغلقين. بيقول لي دالة السين بتساوي الجذر التكعيبي لس ناقص 4، وراها السين بتساوي الجذر التربيعي لس ناقص 1. مجال د ناقص ر، يعني أنت عايز مجال الجذر التكعيبي لس ناقص 1 ناقص جذر س ناقص 1. طيب الجزء ده المجال بتاعه هو ح، ده اللي فيه المشكلة. بناخد اللي تحت ونقول أكبر من أو بيساوي الصفر، يبقى س أكبر من أو بيساوي الواحد، يعني ده من 1 لما لا نهاية. طب لو أنا عامل خط أعداد، أول واحد مجاله ح من سالب ما لا نهاية لموجب ما لا نهاية، والتاني من أول الواحد لحد موجب ما لا نهاية. مشتركين فين؟ مشتركين من أول الواحد مغلق لحد موجب ما لا نهاية. مجال الدالة دي نفس النظام، هسيبه لك انت تحله، حليناه
حلنا اخوه، وده برضه حلناه، هسيبك انك تحله. طيب تعالى للمثال ده، بيقول لك ايه؟ سؤال رقم 24. د ح الموجبة، يعني الدالة د بعوض بيها بأرقام موجبة بس، ودالة تانية اسمها ر بعوض بيها بالأرقام من أول -3 للاتنين. عايز ر ودي ر السين، عايز د ناقص ر. طيب واحدة واحدة، هي د بس تربيع ناقص 7 زائد ر اللي هي بس تربيع زائد 3. عايزك تعوض بيها بسالب 5، بس في مشكلة صغيرة، ان انا بقول لك ايه؟ اول حاجة الدالة اللي اسمها د بعوض فيها بارقام موجبة، يعني ما ينفعش اعوض بيها بسالب 5، وفوق ده وده ان الدالة اللي اسمها ر من -3 ل2، يعني بيقول لك ما ينفعش تعوض فيها غير من -3 لحد ال2 ويكونوا الاتنين مغلقين، فسالب 5 كمان مش معاهم، فمن الاخر ما ينفعش هنا اعوض بسالب 5، لان -5 ما تنتميش للمجال بتاعهم هما الاثنين. طب الحل ايه ساعتها؟ ان الاجابه غير معرفه، يعني مش تبع مجال دي ولا تبع مجال دي. اللي بعديها داله السين هي س تربيع ناقص 4، طبعا دي مجالها ح، ودي ر السين مجالها ح، يبقى د في ر مجالهم لو اتضربوا في بعض يبقى برضه المجال بتاعهم هو ح. ده سؤال 26 تركيب على العلم بس، ولسه ما راجعناهوش. هنا د حيث دالة السين بتساوي جذر س ناقص 4 في الجذر التكعيبي. الجذر التكعيبي ده مش هيعمل أي مشكلة، فأصلا مش محتاج أجيب مجاله لأنه مجاله ح. هاخد ده س ناقص 4 أكبر من أو بيساوي 0، يعني من الآخر هتكون من 4 مغلقة إلى ما لا نهاية، وده أصلا هتلاقيه عندك محلول. تعالى هنا نفس الفكرة، بيقول لي ايه؟ د ح الموجبة، يعني مجالها ح الموجبة، ودي الدال، ور بعوض فيها بأرقام من -1 ل5، فعايز د على ر الواحد. طب فين د؟ د بس ناقص 5 على ر بس ناقص 2. بعد ما اتأكدت ان الواحد ده تبع مجال الاولانية ح الموجبة وتبع مجال الثانية رقم ما بين -1 و5، اعوض. يبقى 1 ناقص 5 على 1 ناقص 2، يعني -4 على -2 تطلع ب2. هنا في جذر تكعيبي موجود تحت، مفيش مشكلة، هاخده كله على بعضيه عادي واقول بيساوي 0 بتكعيب الطرفين، يبقى س ب0 ويبقى المجال ح فرق الصفر. عندي جذر فوق س ناقص 2 أكبر من أو بيساوي 0، س أكبر من أو بيساوي 2 من 2 لموجب ما لا نهاية، بس ال3 اللي تحت عاملة لك كده أهو، إيه مش عاجباك؟ فرق ال3، يبقى هنا من 2 لموجب ما لا نهاية فرق ال3. طبعا ده محلول غلط، من 2 لما لا نهاية ده محلول غلط. لا في تكملته صح. طيب تعالى هنا يلا. الدالة الأولانية مجالها من -3 ل2، والدالة الثانية مجالها من 0 ل4. عايز مجال ده الواحد على ده الاثنين. اجي اقول له ايه؟ بص مبدئيا كده هي الدالة الأولانية مجالها من -3 مغلقة لحد ال2 مغلقة، ماشي يا عم شكرا. والدالة الثانية مجالها من أول الصفر لحد ال4 مفتوحة، ماشي يا عم شكرا. فهما الاتنين مشتركين مع بعض في الجزء من 0 لحد ال2. بس ثانية ما تستعجلش، ليه؟ هو عايز ده الواحد، فين ده الواحد؟ ده الواحد اللي هي س على ده الاثنين اللي هي س تربيع. طب الدالة دي ينفع تعوض تحت ب0؟ لا، عشان مجالها ح فرق الصفر،
يبقى انا هنا ما ينفعش اقول صفر واثنين مغلقين، ده انا هقول صفر مفتوحه والاتنين مغلقه عشان اللي تحت ده. هنا في جذر تكعيبي تحت خلاص قلناها، عايزك تجيبه لحضرتك. تعالى هنا نمسك السؤال ده، عايز مجال د على ر. د الجذر التكعيبي لس ناقص 3، ده مفيش منه مشكله عشان جذر تكعيبي. تحت في جذر تربيعي 3 ناقص س. لما بلاقي الجذر التربيعي تحت بقول انه اكبر من الصفر، يعني سالب س اكبر من سالب 3، يعني س اقل من ال3، يعني من سالب ما لا نهايه لل3 مفتوحه. هنا في جذر فوق هنقول له س ناقص ال4 اكبر من او بيساوي صفر، يعني س اكبر من او بيساوي ال4، يعني من ال4 لما لا نهايه. بس المفروض ان ال3 اللي تحت دي هتبص لك وال5 هتبص لك. طب هو اصلا من ال4 لما لا نهايه 3 ما كانتش موجوده، فانا مش محتاج اقول له غير ان ال4 لما لا نهايه فرق ال5. المثال ده حلينا زيه، هتاخده واجب تحله. تعالى بقى نخش شويه على الدوال الزوجيه والدوال الفرديه. الداله الزوجيه فيما يلي. والله الداله الزوجيه هي اللي بتضيع السالب. س أس 3 مش بتضيع السالب، الجا مش بتضيع السالب. طيب السين لو انا عوضت بسالب س في جتا سالب س، اللي هيحصل ان السالب بتاع السين ده يفضل والجتا هتضيع السالب، فبقت سالب جتا، يبقى ما ضيعتش السالب، يبقى دي مش زوجيه، يبقى الاجابه النهائيه س جا س هي اللي داله زوجيه. جا س على السين. تعال نعرف زوجيه ولا فرديه. تعال نعوض مكان السين بسالب س فوق وتحت. الجا بتطلع السالب بره، راحوا مع بعض فضلت زي ما هي. طب انا لما عوضت بالسالب وفضلت زي ما هي تبقى داله زوجيه. تعالى هنا س جتا س، هنعوض بس يبقى سالب س، جتا سالب س. ادي السالب ده فضل زي ما هو، الجتا بتضيع يبقى سالب س جتا س، سالب س جتا س يبقى دي داله فرديه. الداله فرديه لو عوضت بواحد تطلع باتنين، يبقى من غير ما تفكر لو عوضت بسالب واحد الناتج يطلع سالب اتنين، يبقى سالب واحد وسالب اتنين تقع على المنحنى. دالة فردية وألف ينتمي المجال ده، فإن دالة ألف زي دالة سالب ألف. طالما دالة فردية السالب بيطلع بره، يبقى ناقص دالة ألف، دالة ألف ناقص دالة ألف بصفر. أمال لو كانت دالة فردية في المثال ده نفس الفكرة، السالب يطلع بره، فتبقى دالة ألف ناقص سالب دالة ألف يبقى زائد دالة ألف، تديني 2 دالة الألف. هنا دال زوجية يعني السالب هيروح، تبقى دالة الألف ناقص دالة الألف تطلع معاك الصفر. تعال نشوف بعد كده. بيقول لي دالة زوجية الاتنين تنتمي للمجال، فإن دالة الاتنين زائد دالة سالب اتنين، السالب ده هيروح، تبقى دالة الاتنين زائد دالة الاتنين يعني تساوي معايا 2 دالة الاتنين. دالة زوجية وكان منحنى الدالة يمر بالنقطة سالب 3 و2 م زائد 1، وكانت دالة التلاتة ب5. ماشي، ما هي دالة زوجية، لو عوضت عن س ب3 الناتج يطلع ب5. طب لو عوضت بسالب 3 برضه يطلع ب5. طب ما هو عوض بسالب 3 يبقى ال2 م زائد ال1 ب5، ال2 م ب4 ومنها م يا ولاد تطلع ب2. الدالة دالة زوجية في فترة، قلت لك طالما دالة زوجية في فترة لازم القوسين يكونوا مفتوحين أو مقفولين والرقمين اللي جوه هم سالب بعض، فبيقول لك إيه؟ دالة زوجية في الفترة من أ ل ب، فإن الب من غير ما تفكر بسالب أ. طب خلي بالك هنا عشان السؤال ده عايز يلخبطك.
د دالة فردية في الفترة من أ ل ب، هي زوجية أو فردية مش هتفرق. أ أقل من الصفر، يعني أ بسالب، يبقى الب بألف ولا سالب أ ولا 2 أ ولا أ أس 3؟ تعال نشوف مثال. يعني أنا دلوقتي لو حطيت للألف ده سالب 3 فالب ب3. طب عشان تحط لب لازم تحط للألف هو كمان سالب، يبقى هنا سالب أ. د دالة زوجية، دالة الخمسة بواحد، يبقى دالة سالب 5 برضه بواحد. طالما دالة زوجية يبقى 3 ناقص كاف بواحد، ومنها الكاف تطلع ب2. دالة السين بتساوي س تربيع تكون ايه؟ في واحد يقول لي دي س تربيع دي دالة زوجية، اقول له حلو، بس هو هنا مديلك فترة، علشان تقول ان هي زوجية او فردية في فترة لازم القوسين يكونوا مقفولين او الاتنين مفتوحين ويبقوا سالب بعض. هنا في واحد فيهم مفتوح وواحد مقفول، يبقى اقدر اقول له I am so sorry ليست زوجية وليست فردية. دالة فردية، اهلا وسهلا بحضرتك. طيب بعدين الدالة الفردية يا عم عبد الرحمن بتطلع السالب بره، يبقى دي 2 دالة السين، السالب ده يطلع ينط بره، ناقص 8 دالة السين على 3 دالة السين. 2 دالة السين ناقص 8 بسالب 6 دالة السين على 3 دالة السين، يطلع معايا بسالب 2 ودالة السين راحت مع دالة السين. تعالى نشوف مثال كمان. الدالة د حيث دالة السين بتساوي 5 س متماثلة حوالين ايه؟ ايه السؤال ده؟ اولا هي 5 س دي لو انا رسمتها، فاكرين هي السين لما بتترسم بالمنظر ده كده. 5 س هنجيبها كده شويه، هنجيبها كده شويه، المهم ان هي هتبقى داله فرديه. طب الداله الفرديه بتكون متماثله حول نقطه الاصل 0 و0. تعالى داله السين بتساوي س اس 3 زائد 5 س متماثله حوالين ايه؟ طب انا كنت اقول له اللي مع السين بعكس الاشاره، طب الموضوع ده صعب قوي. تعالى حبيبي عوض هنا كده بسالب س، هتلاقي ان هي طلعت نفس الداله بس بالسالب. يعني من الاخر دي داله فرديه، يعني دي داله فرديه. هو الداله الفرديه بتكون متماثله حوالين ايه؟ نقطه الاصل. داله السين بتساوي ج س متماثله، هي الجا دي برضه نفس النظام، الجا دي داله فرديه. طب الداله الفرديه عشان بتطلع السالب بره بتكون متماثله حوالين 0 و0. نقطه راس المنحنى داله السين بتساوي 2 ناقص س لكل تربيع زائد 3. I am so sorry. هو انا لازم الاول بس انا اسف اظبطها، اخلي السين بالموجب. طب بعد ما ظبطتها خلاص شغال، قول له اللي مع السين بعكس الاشاره اللي هما الاثنين، واللي بره زي ما هو، يبقى الاثنين والثلاثه. نقطه تماثل المنحنى حبيبي اللي مع السين بعكس الاشاره -2، واللي بره زي ما هو، يبقى نقطه راس المنحنى -2 و3. نقطه تماثل الداله اللي مع السين بعكس الاشاره، في حاجه مع السين؟ لا 0، واللي بره زي ما هو الاثنين، يبقى 0 و2. نقطه تماثل المنحنى ده حبيب قلبي اللي مع السين بعكس الاشاره 5، واللي بره زي ما هو مفيش حاجه، يبقى 0، يبقى 5 و0. نقطة تماثل المنحنى ده يلا يا باشا اللي مع السين بعكس الإشارة 3، واللي بره زي ما هو 3 و4. طب نقطة تماثل المنحنى ده على فكرة ممكن أقسم س على س زائد 1 على س، فتبقى 1 زائد 1 على س. اللي مع السين بعكس الإشارة مفيش، واللي بره زي ما هو 0 و1. إذا كانت الدالة د حيث دالة السين بتساوي 1 على س، فإن نقطة تماثل ر حيث ر س بيساوي دالة س زائد 1. دالة س زائد 1 يعني بقول لحضرتك حبيبي روح شيل س وحط بدلها س زائد 1. اللي مع السين بعكس الإشارة -1، واللي بره زي ما هو، يبقى -1 و0. راس المنحنى القيمة المطلقة لس زائد 3 ناقص 2 حبيبي اللي مع السين بعكس الإشارة
سالب 3 واللي بره زي ما هو يبقى سالب 3 وسالب 2. تعالى لي هنا. دي متزايدة فين؟ أنا كنت بقول لك إيه؟ س ناقص 1 الكل تربيع، اللي مع السين بعكس الإشارة 1 واللي بره زي ما هو. لو تفتكروا أنا لو جيت رسمت دي هتترسم عند النقطة 1 و2 بالمنظر ده. يبقى متزايدة فين؟ هو الإطراد كنت بقول إيه؟ الرقم الأولاني من سالب ما لا نهاية لحد الرقم الأولاني، ومن الرقم الأولاني الموجب ما لا نهاية. دي تناقصية وبعد كده تزايدية. هو عايزها متزايدة فين؟ يبقى من 1 لما لا نهاية. الدالة دال حيث دالة السين بتساوي 2 س ناقص 1 على س ناقص 1. تناقصية فين؟ هنا في مشكلة صغيرة. حضرتك عايز ترسم الرسمة دي صح؟ هتقول لي هقول لك ماشي. هننقص 2 يعني نخليها 2 س ناقص 2 ونزود 1 على س ناقص 1. ليه؟ هقول لك دلوقتي. 2 س ناقص الاتنين هنقسمها على س ناقص 1 و1 على س ناقص 1. بعد كده هتاخد لي هنا الاتنين بره عامل مشترك وس ناقص 1 تروح مع س ناقص 1 يتبقى 2 زائد 1 على س ناقص 2. دي تترسم ازاي؟ اللي مع السين بعكس الإشارة واللي احنا قلنا معلش أنا آسف دي س ناقص 1. فهنا 1 اللي مع السين بعكس الإشارة يبقى 1 واللي بره زي ما هو. دي بتترسم ازاي؟ هتيجي حضرتك هنا عند الواحد والاتنين وتقوم راسمها لي كده وكده. هو عايزها ايه؟ تناقصية من سالب ما لا نهاية لحد الواحد ومن الواحد لموجب ما لا نهاية. يبقى الإجابة الصحيحة هي ب. وخلي بالك عشان السؤال ده مهم. مدى الدالة دالة السين بتساوي س ناقص 3 الكل تربيع زائد 4. اللي مع السين بعكس الإشارة واللي بره زي ما هو. حضرتك عارف ان دي لو اترسمت هتترسم كده عند التلاتة وعند الأربعة وتبص لفوق. مين اللي بيساعدني على المدى؟ الرقم التاني. طب المدى من 4 وطالعة يبقى من 4 لما لا نهاية. ركز هنا. علشان أقول راس المنحنى الأول أنا لازم أخلي السين بالموجب. يبقى س ناقص 2 الكل تربيع. اللي مع السين بعكس الإشارة واللي بره زي ما هو. يبقى دي هتترسم عند الاتنين وعند التلاتة. في سالب بره هيخليها تبص لتحت. هو عايز المدى. مين اللي بيجيب المدى؟ الرقم التاني. من 3 وطالعة ولا نازلة؟ لا دي نازلة. يبقى من سالب ما لا نهاية لحد التلاتة. دالة كسرية. اللي مع السين بعكس الإشارة 1 واللي بره زي ما هو 2. مين اللي بيجيب المدى؟ الرقم. قلت لك لو انا سألتك عن المجال في الدالة الكسرية فالمجال هو ح فرق الرقم الاولاني، اما المدى على طول هو ح فرق الرقم الثاني. يبقى هنا ح فرق الاثنين. مدى الدالة دال حيث دالة س بيساوي القيمة المطلقة لس ناقص 2. هنعمل ايه يا باشا؟ اللي مع السين بعكس الإشارة واللي بره زي ما هو. طب دي قيمة مطلقة يبقى هتترسم عند الاتنين والصفر هتبص لفوق. قلت لحضرتك ان الرقم الثاني هو اللي بيساعدني للمدى من صفر وطالع يبقى من صفر الموجب ما لا نهاية. مدى الدالة دي. طيب ثانية واحدة. هنا في خطوتين لازم يتعملوا. ان انا اظبطها. يبقى 2 س ناقص كام؟ ناقص 3. طب ازاي اجيب راس المنحنى؟ هي دي لازم تبقى س. فممكن اخد الاتنين بره عامل مشترك يتبقى س ناقص 3 على الاتنين واشتغل عادي خالص. اللي مع السين بعكس الاشاره واللي بره زي ما هو. انت عايز ايه؟ عايز المدى. مين اللي بيساعدني على المدى؟ الاتنين. خلي بالك بقى ان دي هتترسم عند التلاتة على الاتنين والاتنين. وعلشان في سالب بره هيخليها تبص لتحت. طب بتبص لتحت يبقى من الاتنين لحد سالب ما لا نهاية، يعني من سالب ما لا نهاية لحد الاتنين.
مدى الدالة دالة س بتساوي س أس 3. هو كده ولا كده؟ المدى بتاع الدالة اللي فيها س أس 3 طالما بالسالب أو بالموجب فالمدى بتاعها هو ح. مدى الدالة د حيث دالة الس بتساوي س في القيمة المطلقة لس هو إيه؟ هل هو ح الموجبة ولا ح السالبة ولا من ح ولا من صفر لما لا نهاية؟ طيب س القيمة المطلقة لس دي ممكن تترسم بطريقتين. ممكن الأول نعمل لها إعادة تعريف، يعني نضرب س في س فتبقى س تربيع لما س أكبر من أو بيساوي الصفر. وممكن بعد كده نقوم ضربينها تبقى سالب س تربيع لما السين تكون أقل من الصفر. وبعد كده هنيجي نرسم س تربيع وسالب س تربيع. س تربيع لما س أكبر من أو بيساوي صفر يبقى الجزء ده أنا مش محتاجه. سالب س تربيع لما س أقل من الصفر يبقى الجزء ده مش محتاجه. يبقى ده شكل الرسمة، وطالما ده شكل الرسمة يبقى المدى بتاعي واخده كله، يبقى المدى هو ح. تعال نشوف ايه. تعال برضو نعمل هنا إعادة تعريف. مرة هنكتب س على س، ومرة هنكتب سالب س على س. فمرة هتطلع واحد ومرة هتطلع سالب واحد. فمن الآخر الدالة دي مش بتطلع غير رقمين، هما الواحد والسالب واحد. إذا كان المنحنى د ص بيساوي دالة س يمثل دالة حقيقية فإن صورته بإزاحة قدرها 3 وحدات رأسيا لأعلى. هو دالة السين زائد 3 ده رأسيا لأعلى. دالة السين ناقص 3 هتنزله لتحت، أو تعالى إيه زي ما هما مكتوبين كده. بصوا يا جماعة، بصوا السين جوه بالسالب هتحركه ناحية اليمين في اتجاه واو س. السين جوه بالموجب هتحركه ناحية الشمال واو س. السين بره بالموجب هتطلعه لفوق. السين بره بالسالب هتنزله لتحت. احفظها بقى. طب هو عايز ايه؟ 3 وحدات رأسية لأعلى. مين اللي هيطلعه لفوق 3 وحدات؟ هي دالة السين زائد 3. تعالى كده، السين جوه بالسالب يبقى ناحية الشمال، ناحية اليمين. السين جوه بالموجب يبقى ناحية الشمال. الخمسة بره يبقى الموجب يبقى لفوق. الخمسة بره بالسالب يبقى لتحت. هو بيقول لك ص بيساوي دالة السين يمثل دالة حقيقية فإن صورته بإزاحة قدرها 5 وحدات رأسية لأسفل. 5 لأسفل يبقى دالة السين ناقص الخمسة. بيقول لي هنا منحنى الدالة س تربيع ناقص 4 هو نفسه منحنى دالة س بيساوي س تربيع بإزاحة قدرها 4 وحدات في اتجاه ايه؟ طالما الرقم بره وبالسالب يبقى لتحت في اتجاه واو ص شرطة. طالما الرقم بره بس بالسالب يبقى لتحت في اتجاه واو ص شرطة. منحنى الدالة بالموجب بره يبقى لفوق في اتجاه الواو ص. بالسالب جوه يبقى ناحية اليمين. هو السالب اللي جوه ده يبقى بالعكس، يبقى ناحية اليمين في اتجاه مين؟ في اتجاه الواو س. الموجب جوه يبقى في اتجاه اليسار واو س شرطة. بيقول لي دالة حقيقية مجالها سالب 3 و4 فإن مجال الدالة ر حيث ر الس بيساوي دالة س زائد 2. قال لك بص صلي على رسول الله، لو الرقم بره فهو هيطلعها لفوق أو ينزلها لتحت. يبقى طالما الرقم بره لا يؤثر على المجال يبقى مفيش حاجة في المجال هتحصل. يعني من الآخر هتفضل زي ما هي مجالها سالب 3 و4.
طيب لو الرقم جوه زي دي، قال لك لا بقى، لو الرقم جوه يؤثر على المجال. طب هنعمل ايه؟ ناخد المجال اللي هو -2 وناخد اللي هو 3 ونبدأ ان احنا نزود عليه 2. ليه بقى؟ هو -2 دي هتعمل فيه ايه؟ -2 دي يعني هي الرسمة كانت من اول -2 لحد 3 ده كان المجال. -2 دي لما يكون الرقم بالسالب هتحركه ناحية اليمين 2، فيزيد على ده 2 ويزيد على ده 2 يبقى 0 و5. دخلنا بعد كده في مجموعة حل المعادلة. هتيجي تقول لي مرة س ناقص 2 يا ولاد ب3 ومرة س ناقص 2 ب-3، يا إما س بتساوي 5 أو س بتساوي -1، يبقى مجموعة الحل من -1 ل5. لو جيت هنا أحل المعادلة دي، القيمة المطلقة ل5 س ناقص 1 بتساوي 1 ناقص 4 -3، قيمة مطلقة بتساوي سالب، يبقى مجموعة الحل هي فاي. القيمة المطلقة لس ناقص 3 بتساوي القيمة المطلقة ل3 ناقص س، يعني القيمة المطلقة لس ناقص 3 بتساوي القيمة المطلقة لس ناقص 3. هو أنا لو قلت لكم مجموعة حل المعادلة س بتساوي س هتقولوا لي إيه؟ هتقولوا لي حل. ليه؟ ما هو أنا لو عوضت مكان السين هنا بأي رقم أو مكان السين هنا بأي رقم هتطلع زي بعض، يعني عوضت ب5 يبقى 5، 6 6، 7 7. لو أنا عوضت هنا بأي رقم وهنا نفس الرقم هتطلع مجموعة الحل ح. مجموعة حل المعادلة دي قيمة مطلقة بتساوي قيمة مطلقة تانية. هتيجي مرة تقول لي ال2 س ناقص 4 بتساوي س زائد 1، يعني س هتساوي 1 زائد 4 5. الحالة الثانية هتيجي تقول لي إن ال2 س ناقص 4 بتساوي سالب س ناقص 1، يعني 3 س بتساوي 3 ومنها س تطلع ب1، يبقى مجموعة الحل هي 1 و5. هنا هنعمل إعادة تعريف. هنيجي نقول إن دالة السين 2 س ناقص 1 وسالب 2 س زائد 1. هنا لما س أكبر من أو بيساوي، بساوي اللي جوه ده ب0 هتبقى نص، وهنا لما س أقل من النص أجي أقول له إيه؟ لما س أكبر من أو بيساوي النص، ال2 س ناقص 1 بتساوي س زائد 2، ولما سالب 2 س زائد 1 بتساوي س زائد 2، وهنا لما س أقل من النص هنا س هتساوي 3، ال3 أكبر من النص صح، وهنا سالب 2 يبقى 3 س هتساوي 1، يبقى س هتساوي سالب تلت، سالب تلت أقل من النص، يبقى مجموعة الحل هي 3 وسالب تلت. تعالى هنا مجموعة حل المعادلة القيمة المطلقة لس بتساوي س، يعني القيمة المطلقة لس بتساوي سالب س. قلت لك لما يكون اللي جوه القيمة المطلقة بيساوي اللي بره أو عكسه في الإشارة، بقول له إن سالب س أكبر من أو بيساوي 0، يعني س أقل من أو بيساوي 0، يعني من سالب ما لا نهاية لحد الصفر، بس مش دي، لا هناخد اللي يكون فيها الصفر مغلق لأنه تبعنا. مجموعة حل المعادلة دي يلا بينا. القيمة المطلقة لس طرفين في وسطين بتساوي س. هتيجي تقول لي س أكبر من أو بيساوي 0، يعني من الصفر لحد موجب ما لا نهاية، بس في ملحوظة. المفروض إن تحت س فبجيب المجال فأقول له فرق الصفر. طيب من صفر لما لا نهاية لما تشيل منها الصفر تدي لك ح الموجبة. مجموعة حل المعادلة دي ايه ده؟ قيمة مطلقة وقيمة مطلقة يا ابني، ما تجيب هنا، يبقى القيمة المطلقة لس زائد القيمة المطلقة لس ب2، يعني 2 القيمة المطلقة لس ب2، يعني القيمة المطلقة لس ب1، يعني مجموعة الحل 1 أو سالب 1. دالة س بتساوي القيمة المطلقة لس ناقص 2 زائد 4.
انا عايز مجموعه حل المعادله داله س زائد 2 بتساوي 3. طب يعني ايه داله س زائد 2؟ يعني حضرتك هتشيل س دي وتحط بدلها س زائد 2، فتبقى القيمه المطلقه لس زائد 2 ناقص 2 شيلها وتحطها زائد الأربعة بتساوي 3. يعني القيمة المطلقة لس زائد الأربعة بتساوي 3. يعني القيمة المطلقة لس بسالب 1. مفيش قيمة مطلقة لس بالسالب، يبقى مجموعة الحل هي فاي. مجال الدالة دي دالة كسرية، باخد اللي تحت واسويه بالصفر. القيمة المطلقة لس ب2، يعني س بتساوي 2 أو س بتساوي سالب 2. طب دي دالة كسرية، يبقى المجال ح فرق 2 وسالب 2. تحت لو أنا عايز أجيب المجال وأخدت اللي تحت ده وسويته بالصفر، هتبقى القيمة المطلقة لس بسالب 3. دي ما تتحلش. طب اللي تحت ما تتحلش، يبقى مجموعة الحل ح. بيقول لي مجال الدالة دي هو ح فرق سالب 2 و2. طيب فإن أ بكام؟ والله يا مستر طالما المجال هو ح فرق 2 و2، يبقى أنا لو عوضت تحت ب2 الناتج يطلع بصفر، ولو عوضت تحت بسالب 2 الناتج برضو يطلع بصفر. طبعا الاتنين دولت زي بعض، لأن القيمة المطلقة للاتنين يبقى الألف بسالب 2. مجموعة حل المتباينة القيمة المطلقة لس أكبر من سالب 1. طيب هو القيمة المطلقة لس أكبر من سالب 1. هو أنا دلوقتي عشان أحل المعادلة اللي هي أكبر منها كنت بعمل شوية حاجات كده، بس هنا بيقول لي أكبر من سالب 1. سؤال، هو أنا لو عوضت هنا مكان الس بأي رقم أكيد هيطلع الرقم ده أكبر من سالب 1. يبقى هنا الحل هو ح، لأن أنا لو عوضت هنا بأي رقم هتطلع أكبر من سالب 1. مجموعة حل المتباينة 1 على القيمة المطلقة لس أكبر من 1. دي كنت غفلت أنا وإحنا بنراجع، بس هقولك لما تلاقي كسر شقلب كل حاجة. يعني القيمة المطلقة لس أقل والواحد يتشقلب. لما بتبقى أقل بتيجي تقول إن س أكبر من سالب 1 وأقل من الواحد، يعني المفروض من سالب 1 ل1. بس خلي بالك بالله عليك لما تلاقي كسر لازم تبقى جايب المجال، يبقى ح فرق الصفر، يبقى من سالب 1 ل1. مجموعة حل المتباينة دي حضرتك هتيجي تقول لي القيمة المطلقة لس ناقص 3 أكبر من الصفر. هو أنا لو عوضت بأي رقم جوه القيمة المطلقة هو أكيد هيطلع بالصفر، بس خلي بالك إنه قايل لك أكبر من بس، يعني مفيش يساوي، فيبقى الحل هو ح فرق 3. أي رقم ما عدا 3، لأن 3 هي اللي هتخليها بصفر. تعالى هنا نفس الفكرة، 1 على القيمة المطلقة لس ناقص 2، قلت لك شقلب لي كل حاجة، يبقى القيمة المطلقة لس ناقص 2 أقل من الاتنين. حل لما تكون أقل يبقى هنيجي نقول س ناقص 2 أكبر من سالب 2 وأقل من الاتنين. هنا س هتبقى أكبر من الصفر وأقل من الكام؟ من الأربعة، يعني من الصفر مفتوح لحد الأربعة. بس خلي بالك كان في س ناقص 2 تحت، سويها بالصفر عشان تجيب المجال، يبقى لازم من صفر للأربعة، بس حضرتك خلي بالك فرق الاتنين. مجموعة حل المتباينة القيمة المطلقة لس زائد 3 أقل من أو بيساوي صفر. هو مش هتنفع تبقى أقل من الصفر عشان مفيش قيمة مطلقة أقل من الصفر. طب ممكن تساوي صفر؟ لو شلت س وحطيت بدلها سالب 3. مجموعة حل المتباينة القيمة المطلقة لس ناقص 2 أقل من أو بيساوي سالب 4. أولا هو القيمة المطلقة عمرها ما هتطلع قيمة أقل من السالب ولا عمرها هتساوي سالب، يبقى بالنظر مجموعة الحل هي فاي. مجموعة حل المتباينة س ناقص 2 أكبر من سالب 1. هو أكيد س ناقص 2 كقيمة مطلقة هتطلع أكبر من سالب 1، يعني قيمة مطلقة أكبر من السالب، يبقى مجموعة الحل بتاعتها هي ح. طيب تخيل كده أنت مش عارف
تعال جرب. هو بيقول لك ايه؟ رقم ما بين -3 و1. هو مبدئيا كده انا لو عوضت باي رقم ما بين -3 و1 فهي هتطلع رقم اكبر من -1. فجرب الباقي. انا لو عوضت مكان س هنا باي رقم في الكوكب لازم هيطلع باكبر من القيمه السالبه. عوض بصفر القيمه المطلقه، عوض بالاثنين، عوض بالاربعه، عوض بالواحد، عوض باي حاجه، يبقى دي مجالها ح. هنا القيمه المطلقه او هنقوله الجذر ده هيبقى س ناقص 2 الكل تربيع اكبر من الصفر. يبقى القيمه المطلقه لس ناقص 2 اكبر من صفر. هو اكيد انا لو عوضت باي رقم هيطلع اكبر من الصفر، بس لو عوضت بالاثنين هيطلع بصفر، فالاثنين ما تنفعش. يبقى ساعتها اي رقم ما عدا الاثنين. ليه؟ هو بيقول لك اكبر من الصفر. تعالى هنا، القيمة المطلقة لس تربيع ناقص 2 س زائد 1 أكبر من أو يساوي الأربعة. دي هتبقى س ناقص 1 تربيع أكبر من أو بيساوي الأربعة. القيمة المطلقة لس ناقص 1 أكبر من أو بيساوي 4. لما بلاقي أكبر من بقول له س ناقص 1 أكبر من أو بيساوي الأربعة، س ناقص 1 أقل من أو بيساوي -4. يبقى هنا س أكبر من أو بيساوي 5، س أقل من أو بيساوي -3. طالما أكبر يبقى ح فرق، في يساوي تبقى مفتوحة، -3 و5 الاختيار ب. هنا السالب هينزل، جذر الأول 2 س، جذر الثاني 3 أقل من أو بيساوي 9. يعني القيمة المطلقة ل 2 س ناقص 3 أقل من أو بيساوي 9. ساعتها هقول له إن ال 2 س ناقص 3 أكبر من أو بيساوي -9 وأقل من أو بيساوي 9. ال 2 س أكبر من أو بيساوي -9 زائد 3 أقل من أو بيساوي 9 زائد 3. ال 2 س أكبر من أو بيساوي -6 أقل من أو بيساوي 12. السين أكبر من أو بيساوي -3 وأقل من أو بيساوي 6، يعني من -3 لحد 6، وهتكون مغلقة. بعد كده هتلاقي الأسئلة بتاعة الوحدة الثانية. كده احنا راجعنا على الوحدة الأولى كاملة، الدروس بتاعة العلمي والأدبي حلت لك معاها كده، مالكش حجة عندي. السلام عليكم.